ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم شهاب التميمي من قناة اكشن جيم. رجعت لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو حعلمكم شلون تحطون تنشرون فيديو، تحطون رابط مال التطبيق وتحطون رابط مال الفيديو. خلونا نبدي الفيديو بلا مقدمات ويلا نبدي. اول شي طبعا اذا تيجي راح نبدي اول شي نشر الفيديو. طبعا اذا تيجي تنشر الفيديو من اليوتيوب، يعني مو يعني اذا انت الفيديو مالك ما بي رابط، اذا تيجي تنشره او بي رابط واحد، بس هاي تختار يا فيديو وتنشره. طبعا هاي الفيديو اللي بي رابط واحد لو ما بي رابط. طبعا راح اعلمكم، اريد بيها رابطين، راح اعلمكم راح نشره من الاستوديو. طبعا ولو هو واحد ما يعرفه، راح انشر هذا الفيديو. روح عليه مشاركة، هسه تطلع، تدورون على اليوتيوب، هذا هو. تروحون على اليوتيوب، هاي العنوان شو كتبون لحظة بس. طبعا للمبتدئ، انا واجد اصدقائي جو قالوا لي شلون تنشر فيديو. طبعا ندوس هاي العنوان، شوف شنو يعني الفيديو الناشرة. okay، حمل. GTA، كيف تحمل GTA؟ مجانا الاندرويد. هاي كتبناه هنا الوصف، شوف نخلي فيه الرابط. طبعا خلينا اذا نخلي رابط البرنامج راح ننزل بيه GTA، رابط تطبيق مو جي كيفك شو تكتب يا برنامج بالانجليزي هميني موبو جيني. يلا هسه لك مجال للرابط. هسه شو راح نسوي؟ طبعا جايك بينشر على يوتيوب، الا عندك رابط مال تطبيق اكثر يصير اكثر، لو عندك رابط وعندك رابط واحد مال فيديو لان ما يصير. طبعا اذا تيجي انت ناشر من اليوتيوب تريد بعد فيديو، شلون اطلع لك هاي مالت شلون يعني. يلا هسه خلينا نجيب الرابط. شلون تروحون عليه؟ هذا حط الرابط مال اسفل وصف هذا الفيديو همين، هذا تطبيقات بيت المشاركة، ندوس عليه. تروحون تسوون يا تطبيق، يصير على هاي تم التثبيت يا تطبيق. انا اريد هذا، تدوسون على مشاركة الروابط، تدوسون عليه، تروحون على المذكرة، تدوسون عليه، يطلع لكم هيك، تضغطون عليه يطلع هاي الازرق، تحوطونها باللون الازرق، يطلع لكم هاي الكلمات، تدوسون نسخ. هسه تحطونها مرة ثانية بالازرق، هسه شو تدوسون؟ لصق. هسه تدوسون حفظ. وهسه نروح للاستوديو. طبعا تدوسون الدقمة اللي بالنص، هي ما تطلع هنا، دقمة بالنص حتى لا هاي. طلع يروح الفيديو. هاي هنا تضغطون عليه قوي، لحظة، هنا تضغطون عليه قوي على هاي الازرق جاي يتحرك. بعدكم نسخ، تدوسوا عليها، اخذ عليه، مو طلع لكم نسخ، دوسوا عليه. طبعا هذا صار الرابط مال التطبيق. هسه اذا احط الرابط مال الفيديو، احط الرابط مال الفيديو السابق، شنو اخر فيديو نشرته؟ 2016. بدانا 2016 ورحبنا. 2019. نسوي مجال للرابط. هسه نروح لليوتيوب. هسه يطلع لكم هاي الفيديوهات، او على قناتي قطع الفيديو يا فيديو. هذا هو تدوسون، اكو ثلاث نقاط جاي يشوفوها، هاي ثلاث نقاط تدوسون عليها، تدوسون مشاركة، تدوسون نسخ الرابط. طبعا اكو نقالات تطلع نسخ الرابط ويا هذول وسائل التواصل الاجتماعي. الان طلع هنا نسخ الرابط، نسخنا الرابط. هسه نروح للاستوديو اللي راح نشوف بيه الفيديو، تدوسون هنا، تضغطون عليها مثل مساء، هاي طلع لكم نسق، تدوسوا عليها وتدوسون تحميل وتحمل. أول ما يصير هنا 100%. ووصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، وقبل لا ينتهي الفيديو لا تنسانا باللايك والاشتراك بالقناة. كان معكم أخوكم شهاب التميمي من قناة أكشن جيم.